ساليتو ساليتو الماضي. اليوم غادي ندير معكم فيديو جديد، فيديو جديد. اذا غادي ندخل اليوتيوب مثلا، غادي كيفاش تصايب القناه ديالك باش تولي تلوح فيها لا فيديو ديالك على حسب نتوما شنو بغيتو. اذا كتمشي لاشين فيديو كيتبدل الاسم. اذا دابا انا غادي مثلا ندير شي اسم بحالاش بلاتي. غادي نفكر وغادي نمحي هذا اولا. ما عرفتش كاينين بزاف اللي عارفينهم، كاينين اللي يلا غادي يبداو ما عارفينش. اذا انا دايرهم على هادوك اللي ما باغيين يديروا قناه ولكن ما عرفوش كيفاش يديروا. اذا دابا انا غادي ندير الاسم مثلا فقط غادي ندير سلمى، ولا عرفتي شنو غادي ندير القناه المتنوعه فقط. القناه المتنوعه صافي. ولا عرفتي شنو غادي ندير القناه وهنا المتنوعه، ضروري خصهم يكونوا بجوجهم. اذا هنا اكسبتي تتورك وصافي تفتحات لك القناه ديالك. ودابا غادي نديرو كيفاش تضع صوره القناه. بغيتي انت تجبد ما عندكش شي صوره وبغيتي تجبدها، انا غادي نمشيو ندخلوا على هاد البلاصه فيها مكتوب عليه شروم، جوجل شروم. اذا غادي نمشيو ليه، غادي نكتبوا المناظر الخلابه. اذا كتبنا المناظر الخلابه غادي نوريكم على هذه. اذا غادي نمشيو نشوفوا الصور اللي طلعوا لكم. نتوما تقدروا تكتبوا اي حاجه ديال الايماج ديالكم. مثلا انا غادي نختار معايا اين صوره باش نشوف اين صوره نديروها. كتبوها لي في لا كومونتير. مثلا غادي نختار هذه بلاتي. غنوريكم شنو اللي اختاريت هذه. اذا غادي تبقى مورك عليها، مرك على الايماج اللي بغيتي، وغادي دير تيليشارجي ليماج. غادي تيليشارجي ليماج. اذا احنا دابا تيليشارجينا ليماج. اذا دابا ما تورك على حتى شي حاجه. دابا كيطلع لك فغي تيليشارجي جي بونغ اوفغير. اذا غادي دير اوفغير. غادي تمشي للصوره ديالك، ها هي عطاتنا الصوره. اذا صافي تقدر تكون دخلت لكم في غالوري. ها هي دخلت في غالوري. اذا دابا غادي نمشيو للقناه. باش نوضعوا الصوره كتورك على هذه بلاتي. نوريها لكم بلاتي، هي طلع هنا. هذه غتمشي هنا، ما عندك حتى شي فيديو. الا بغيتي تلوح كتبرك على هذه. اما انا دابا ما باغاش نلوح. اذا دابا انا غادي نمشي نورك على هاد البلايص اللي كتكون هنا في الجنب في اليسار. هذه باش نوريها لكم نتوما. كتمشي تورك على هذه مود فير لا شنو هذه. غادي نمشي نورك عليها ها هنا. اذا دابا غادي نمشي نورك على هاد الصوره اللي كاينه هنا. اذا غادي واش انت بغيتي تصور بروندر ان فوتو ولا بغيتي تجبدها غير من غالوري. سيكليس ان دو مون فوتو. اذا انا غادي نمشي نجبدها غير من غالوري هنا.
غادي نمشي ها هو هذه الصوره اللي كتجبت لكم هي هذه. اذا كتشوف انت شنو بغيتي تختار، غادي نختار نص من هنا ونص من هنا، نص من هنا والنص من الفوق والوسط. غادي نديرو نوركو على هاد البلايصه. دابا راه دارت الصوره مكتوب عليها القناه المتنوعه. كل شيء اللي احنا درناه دابا كتبنا النوم وخدينا الصوره، وغادي الا بغيتو ديرو اجوتي اون ديكسبرسيون ديكسبريبيتيون هنايا الوصف هكذا. مثلا كتكتب القناه ديالك علاش المحتوى ديالها شنو هو. مثلا غادي تكتب محتوى القناه بلاتي، محتوى القناه هو محتوى القناه مثلا هو دراسة فقط مثلا الدراسة لا عفوا دراسة فقط، كتكتب فقط وكتورك على اوكي. بعد ما درنا الدراسة فقط اذا صافي غادي نديرو اذا هادشي اللي كنا باغيين. مثلا غادي نخرجوا الا بغينا نشوفوها على صفحه اليوتيوب. هذا باش نتوما راه باينه كيفاش غادي تلوح قناه. الا بغيتي تلوح شي فيديو او حيت ما يمكنش تلوح التصويره، كتورك على هاد البلاصه، هاد زائد بلس كتورك على هكا، كتطلع لك الفيديو اللي باغي تلوح فقط. دابا بغيتي تجمدها كاتب عليها القناه المتنوعه، قناه المتنوعه هي غادي تطلع. دابا بغينا نوصلوا داك لينا ديال موبيزان. ها هي، لا ماشي هذا، سحب لي هذا بلاتي. نسيت راني خصك تتلوح الفيديو، فيديو خصك تتلوح. اما انا ما درت شي حاجه راه ما غاديش تطلع لك. اذا باي ومع السلامه، ونتمنى انكم تكونوا بألف خير ومع السلامه.